من غير هاد 8 الفئات اللي واضحين في هذا الجدول، راه كاينه فئة اخرى نقدروا نقولوا هي الفئة رقم 9. وحتى في هذا الجدول اللي واضح قدامكم راه جوج فئات الاولى نقدر نقول لكم ما عندهاش مشكل بحال باقي 6 الفئات الاخرين. ونشرح لكم انا داكشي غير بشوية باش تفهموني وباش تتبعوا معايا. تبع معايا دابا من الاول حتى الاخر باش تفهم شنو بغيت نوصل لك انايا. باش شي اسره تقدر تاخذ دعم خاص يكون عندها اقل حاجة فالمؤشر الاجتماعي هي هاد 9.74 30 01، خاص يكون عندها هذا الرقم هذا باش تقدر تاخذ واحد المبلغ ديال الدعم الاجتماعي اللي قلنا انه اقل حاجة هي 500 درهم. فهاد جوج فئات الاولين، هاد الفئة اللي غادي تخلص 144 والفئة اللي غادي تخلص 176، هاد جوج فئات راه واخدين الدعم الاجتماعي. هاد 6 الفئات هادو اللي غادي يبقاو هما اللي ما غاديش ياخذوا الدعم الاجتماعي وغادي يخلصوا. اما هادو واخا يخلصوا 144 درهم ولكن هما راه كياخذوا واحد الفلوس ديال الدعم الاجتماعي، الا نقصوا منها 144 درهم ممكن دوز، ممكن نقبلوها. وحتى الفئة الثانية غيشدوا 176 درهم يخلصوها، ولكن في المقابل راهما غادي ياخذوا واحد المبلغ اللي اقل حاجة غادي يكون هو 500 درهم، بحال غادي نقصوا لهم 144 درهم من 500 درهم ولا 176 درهم من 500 درهم. وداكشي علاش قلت لكم راه بحال كتشد الفلوس باليمين وكتعطيهم باليسار، اللي كتاخذهم بهاد اليد كتعطيهم هاد اليد. ولكن راه خصنا نفرقوا ما بين جوج حوايج مختلفين تماما. الدعم اللي هو واحد الفلوس كتشدها اقل حاجة 500 درهم، والاشتراك في الضمان الاجتماعي. الدعم يقدر ما يكونش دائم، هاد 500 درهم اللي كتشد يقدر في واحد الوقت يجي ويحبسوها، يقول لك ما بقيناش كنعطيو هاد الفلوس ديال الدعم الاجتماعي. ولكن التسجيل في الضمان الاجتماعي في الغالب، كنقول انا في الغالب غادي يكون ديما، يعني ديك 144 درهم ولا 177 درهم ولا شحال ما بغات تكون ديما غادي تبقى تخلصها. ايه، وبالنسبة للناس اللي عندهم واحد المؤشر اجتماعي قل من هادشي كامل اللي باين وواضح في هاد الطابلو، هما عندهم مؤشر اجتماعي قل من 9.326 والرقم راه باقي طويل وفيه واحد المجموعة من الفاصلات. شنو المصير ديالهم؟ واش غادي يخلصوا ولا ما غاديش يخلصوا؟ بغيت نقول لكم ان هاد الفئة داخله في واحد الفئة اخرى من غير هاد 8 الفئات اللي واضحين وباينين في الطابلو. نقدر نقول لكم ان هاد الفئة داخله في واحد الفئة اخرى، الفئة رقم 9 اللي كنسميوها فئة اللي غير قادرة على تحمل مصاريف الاشتراك في الضمان الاجتماعي. هما داخلين في الضمان الاجتماعي وغادي يستافدوا من التغطية الصحية، وممكن يستافدوا من التعويضات العائلية ومن مجموعة من الامور الاخرى، ولكن ما غاديش يخلصوا. ايوا شكون اللي غادي يخلص بلاصتهم؟ هادو الدولة هي اللي كتحمل التكاليف والمصاريف ديال انها تخلص بلاصتهم هادو. غير هي الدولة كتحاول ما امكن ان هاد الفئة تكون قليله، وان هاد الفئة ما ياخذ هاد الصفة غير اللي كيستاهلها بالفعل. داكشي علاش هي دايرة هاد القيامة كاملة، لان كما شرحت لكم في الفيديو اللي فات، ونحاول انني نكون سريع باش ما نطولش الفيديو بزاف، راه كاين واحد المجموعة من الفئات، الناس اللي خدامين في القطاع العمومي استاذ، الناس اللي خدامين في القطاع الخاص assurance، بنكه، شركة، هادو، زائد الناس اللي داروا المقاول الذاتي. هنا غادي نبداو ندخلوا فئة ديال العمال الغير اجراء، يعني هو عامل ولكن ما عندوش واحد الاجر مضبوط، ما عندوش واحد الخلصة معروفة عارفينه في الاخر ديال الشهر شحال كيشد. وبداو بالمقاول الذاتي، ولكن المقاول الذاتي كان غير بديل لانهم مشاو لباقي الفئات. وهنا غادي نلقاو عندنا 3 ديال الغرف مهنية مشاو ليها، انت خياط، خراز، نجار، كدير القبص، مهم راه عندك بطاقة ديال هاد الغرف المهنية. وعندنا 3 الغرف المهنية، غرفة ديال الصناعة التقليدية، وغرفه ديال الخدمات، وغرفه ديال الفلاحة. فلا عندك شي سناك، شي حلاق، راك انت داخل في الخدمات، عندك نجار ولا شي حاجة بحال هكا انت داخل في الصناعة التقليديه، ولا عندك شي حاجة في الفلاحة انت راك داخل في الفلاحه. ومن بعد مشاو لفئة اخرى اللي بقات كبيرة وما واضحاش وما عرفوش كيفاش يديروا ليها، واللي سماوها فئة الغير اجراء القادرين على تحمل مصاريف الاشتراك في الضمان الاجتماعي. المهم انا نكتب لكم الاسم ديالها هنا بالضبط باش ما نغلطش فيه. وهاد الفئة قسموها ل8 ديال الفئات ولا 8 ديال الطبقات، وكل طبقه شحال غادي تخلص بالضبط. كما درنا مع المقاول الذاتي، المقاول الذاتي شفنا على حسب داكشي اللي كيربح، على حسب داكشي اللي كيخلص. والناس اللي في الغرف المهنية ولا عندهم بطاقة مهنيه، سائقين مهنيين مثلا، درنا لهم بحال واحد ال forfait، واحد الثمن محدد غادي يبداو يخلصوه في الراس ديال كل شهر. وهاد الناس اللي ذكرناهم وقسمناهم ل8 الفئات كبار، كيفاش غادي نحسبوا شحال غادي يخلصوا؟ وهنا جات القضية ديال المؤشر الاجتماعي والاقتصادي، على حساب شحال جاك في المؤشر على حساب شحال غادي تخلص. ويبقاو دوك الناس اللي هم المؤشر هابط وهما في نظر الدولة ما عندهمش ما يكسبوا ما يعلموا، هادوك الدولة هي اللي غادي تخلص لهم. وراه بزاف الناس جاهم مؤشر طالع، ويمكن الاسباب كاين اللي عنده الويفي، كاين اللي عنده بيكالا، كاين اللي عنده موتور، كاين اللي عنده ما عرفت شنو، وجا المؤشر طالع. هنا خاص اعاده النظر في هادشي، صراحة الله خاص اعاده النظر في هادشي كامل باش تقدر تكون عندنا واحد الحاجة اللي سميتها العدالة الاجتماعية. الى رديتو البال، هاد الفئة رقم 9 اللي درنا على وديتها الفيديو اليوم، راه هي الفئة اللي خرج على وديتها نظام المساعدة الطبية، واللي كان معروف ومشهور باسم الراميد. غير هو نظام ديال الراميد وقعوا فيه بزاف ديال المشاكل، ومن اهم المشاكل اللي وقعت في نظام الراميد هي ان بطاقة الراميد ولات عند بزاف ديال الناس، بزاف الناس عندهم بطاقة الراميد، واش يستحقوها ولا ما يستحقوهاش هذيك هضره اخرى، لان الامور دخلت فيها حسابات سياسية، حسابات اداريه، امور اخرى معقدة، ما كاينلاش نهضروا على الماضي، حنا ولاد اليوم. فحنا خصنا نديرو تحول جديد باش هاد النظام يولي ديك الفئة اللي كتستافد من العلاج نقولوا بشكل مجاني تنقص وتولي قليله. داكشي علاش ولاو كيغربلوا دقه بدقة شوية بشوية، وبداو كيحيدوا بالفئات شوية بشوية. حيت كاين الفئات اللي في الاصل كان عندهم نظام ديال الضمان الاجتماعي خاص بهم، ولا نظام ديال التغطية الصحية خاص بهم، بحال الناس اللي خدامين في القطاع العمومي والناس اللي خدامين في القطاع الخصوصي. كانوا عندنا جوج فئات، وكان باقي الفئات ما عندهاش واحد النظام خاص بها. داكشي علاش بداو بشوية بشوية كيدخلوا كل فئة بوحديتها، مقاول ذاتي، الغرف المهنية، ودابا دازوا لهاد الفئة ديال الناس اللي ما هما اجراء وما هما غير اجراء، ولكن قادين يخلصوا واحد الواجبات ديال الاشتراك بناء على داك المؤشر الاجتماعي اللي جاهم. وغادي تبقى عندنا اخر فئة هما الناس اللي ما قادينش يخلصوا، غادي تخلص بلاصتهم الدولة. فنتمنى انني نكون حاولت ما امكن نشرح لكم الوضعية كاملة. وراه هاد الخوت هادشي راه ما تيبوش انا من عندي، هادشي راه ديال الدولة، ما تبقاوش تلوموني. انا كنقرا بزاف ديال التعليقات ديال الناس كيلوموني انا مالي، انا كنحاول نشرح ونبسط ونفهم لسبب واحد، هو ان الناس ما كيلقاوش اللي يهضر معاه، لا اقل ولا اكثر.